كلمة حق هو مستهدف الاول في هذا الموضوع. اليوم احنا نريد EDP لخلاص من هاي زمرة الفاسد. والله ترى ارضى والارض تاكل القطع هر بدي اول خطوة. ولا لا، بس احنا لازم نختار شيء صحيح، ما نوقع بالخطا. تعرف خطا شنو؟ هاي العنصرية العشائريه احنا نشيل العشائريه في الفاتحة، مو تجي تكتب في الفاتحة كل الناس موجودة، مو كل الطوائف موجودة، تيجي عند الشيعي السني كل، مو لا مو السلماني الحيالي كل جميع المشهدان كل مو تكون في الفاتحة واحدة. هاي ليش بتجي؟ هاي العنصرية تجي مثل مشروع طار 100 تفصيل، انت ليش اشتغلت فلان؟ ليش ما اشتغلت فلان؟ هاي العنصرية شيلوها. اهم الفقرات. اذا ظلينا على عنصريتنا لا والله ما يصير راسنا حظ.